ها انت، ها واشربي يا عم وانا نخلص. ها دقيقة، ها. ماشي سيتي بروس، حنا جينا عند مول الحلوى نختمو هاد الفيديو بالحلوى، ياك؟ السلام عليكم، تحياتي لكم الاخوان. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم واحد ال vlog. غادي نمشي عند واحد الصديق، غادي نهزوه وغادي نمشي نجيبو شي تسديله وغادي نصور لكم كاع داكشي. تتفلى عنا خويا الزين، تتفلى عنا، الله يلا تتفلى عنا بالله. هاني هنا، هاني انت هنا لهيه. لا خويا، انا هو ال centre، ها. قريب ال centre في الطريق ديال. حشومه عليك اصاحبي، خليتيني واقف ليها اصاحبي. دابا كتصور ولا ما قلت لي؟ كاينه معنا. قلت لي دابا. يلا يلا يلا، غندير عليك انا الشهود. دير عليها شي حاجه. وخليني نشرني اصاحبي، نصبح انا تنقلب. انا ها هو با صالح، تحياتي. اش من طريق هاجي؟ طريق. ها؟ فورات. اش من طريق؟ طريق تاع ثلوث. المعلم اللي تيعرف هاد الطريق هادي راه عارف اشنو كاين. فين غاديين؟ الا كنا غاديين غادي نمشيو هكا، ولا كنا جايين غنمشيو هكا. المهم هادشي اللي كاين، ما عندنا ما نديرو. الله يعطيك الصحة. هي ديال الشمس. المهم حنا شادين الطريق، ها ما كايناش صداع. المهم انا نخلص، ها يديك عليك سير دير اللي. المهم شوف، بقاو معانا، الفيديو غادي يكون لاضي كلاضي. المهم ويا الله، شوف هذا اللي شرح نزاع كيرميو. لا قطع، الله يدير الخير، نقربوا واحد البلاصه وصلوا. ربيعه ربيعه اللي حاول محجوب معكم حروب بعد هذا طريق البداية. كاينه الطبيعه، هذا السلام عليكم وتحياتي لكم الاخوان. المهم احنا وصلنا، جبتكم واحد المنظر يا سلام. انا. والصراحة عربي. صلاح هو. السلام عليكم. المهم هاد العزاوه هو اللي درت انا ويا الفيديو في اليوتيوب وحيداتو لنا اليوتيوب، وهاد الفيديو بينا نخليوه اليوتيوب باش زعما دير معنا مزيان وطلق لنا هذاك ال signal. وإلا بغيتي المزيان. هادشي اللي كاين. حنا غير ما تن المزيان ماشي مشكل. حنا غير ما تنديرو لا تنمر لا والو، حنا غير خالقينها انتوما. شو ها انا ها المحرك، ها شربيه عمري وانا نخلص. انا شوف واحد المنظر مورايا اش بان لكم. ها شوف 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 شوف. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. المهم هاد البلاصة اللي تعرفها الدراري خليها لنا في commentaire، فهمتوني، اللي تعرف هاد المكان. نجيب لكم الكاميرا. لا الاخوان واحد المنظر يا سلام. تبع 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 اخا تبع. ماشي اش بان لك؟ ها اش بان لك؟ ها كاينه ولا ما كايناش؟ سير مراك. شوف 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 هاد ال vue المعلم ما تلقاهش في شي قند اخر. نتحدى شي واحد من هذوك اليوتيوبر وهذوك الحماق وداك صحاب ال vlog ودوك الروتيني اليومي يجيبكم لبحال هذا. انا شوف. واو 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 صلاح. خونا كي داير اخويا الزين؟ اش كتعاود نعمل؟ هانيه. الله يحفظك. كي جاتك الطبيعة هنايا؟ الطبيعة تبارك الله. العزاوي ها هو. الله تسلم على هاد السيد هذا سير على الله. خويا الزين هانيه. صحيحه. الله يحفظك اخويا الزين. الجو عندكم هنا ناضي. ها؟ عندكم الجو ناضي هنا. ناضي ولا هادشي فيها شي ماء. ياك كاين الماء هنا. وين كحل. سبحان الله العظيم. شي معدن. بحال والو. ها وياه. والله يسر اخويا. امين اخويا. الله يسر الله يسر. السلام عليكم. كيبان لك صلاح هذا؟ الله يحفظك الله يكبر بك. الله والله الله يكبر بك الله يحفظك. شفتوا هاد الدراري سبحان الله العظيم الناس. هذا الشيء علاش نقول لكم ديما مغربة، فين ما مشيتي اي بلاصة يكبروا بك عباد الله ديال اي منطقة. شو هاد الناس فين عايشين؟ شو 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 يا سلام. قال لي العزاوي راه عندهم شي حاجة، قال لك هنايا مفرقه، قال لك شي ميدان ولا ما عرفتش، قال لك الماء كحل صاحبي سبحان الله العظيم بحال والو. قال لك يكون الميدان. هاد الناس عايشين بخير وعلى خير. المهم الدراري بقاو معنا باش نمشيو صلاح. يلاه نمشيو اخويا. شوف المهم هاد الفيديو غادي يجي طويل شوية، ولكن شوف المناظر ما تنسخاوش. غنديكم واحد القنت لهاد الجهة، صور لهاد الجهة صلاح، لهاد الجهة وهذاك الجامع كاينين شي لقطات ماضيين. يلا شوف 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 ها هي لهاد الجهة. الفيديو باقي طويل، يلا معنا. المهم الدراري تعرفوا البلاصة ها هي تحت منين جينا الفوق، ها هي ليليل، ها لوطيل اللي كاين في الجنب هو هذاك، ها البلاكه. البلاكه ديال طمسلوح لا تكركوسيه هادي هي اللي خلينا مورانا مراكش اللي بيرجع بحالو. حنا راجعين بحال مراكش. يطلع كماسة. اللي باقي بيطلع كماسه، هي الطريق ديال كماسه. حنا دابا جينا في الكوازمان، شوف انا دابا في الكوازمان عامل صافي. حنا دابا بغينا نشدو هاد الطريق هادي، شدها صافي، بقاو معنا. انا با صباح. انا با عادي، الامور هانيه. هانيه. نشطنا مع راسي. واخا طاح التليفون ولكن هاني ياك. المهم هانيه، حنا ماشي مشكل، المهم كنوصلوا لربي. راه شوف يصلح لنا، ما تخافش، الطبيعة راه مورانا. هيا. ايوا هي حدانا. اوا شتي، ولكن الله يعطيك الصحة. يا سلام. المهم مورا هاد الحادثة ديال انه التليفون سقط، كلشي كيدوز في سبيل الناس ياك. المهم الطبيعة ها هي، كنادي قهوة جاي مع الإخوة، شي راه خاصها راه شي كاين. شي. شي كاين ديال تشين تشين. شي. تشين تشين. شوف خليها تكون بالشراب باش نشرب انا. الشراب ديال الماء. لا، شرب حلال. الشراب ديال حلال. الماء. شراب حلال. المهم بقاو معايا الدراري، غنصور لكم فيديو. يا سلام. الإخوة اللي بيجي عندهم السكون ياك الإخوان، عندهم البوبي الباقي داكشي ديال بابجي، عندهم اللي بيتركبوه في الجمال، عندهم العود، عندهم نعم هاديك التقيتيقات، عندهم اللي بيطلع في المنطقة ديطا. انا بعدا في الشيء في الوقت انا توقع شي حاجة في الوقت اللي يكون كون غناضي الاخوان. راه كنهز التليفون. اللي بيجي مع العائلة وداك الشيء ماشي شكل، عندهم واحد الجريدة هنايا، هانتوما هاد المنظر في شكال. هانتوما الاخوان عيش ليا اللحظة، وراه كاين هنا مورا هاد الجبل راه كاين الخيال اللي الا بغيتي تعيش جي انت والعائلة وعيش، وهاد الثمن غادي يجيو ثمن مناسب الاخوان. نتوما قهوة، هانتوما تيجي. يعني قهوة ناضية، تقدر تجي انت والعائلة ديالكم وتستمتع انت وياهم. لقيناها في الطريق ديالنا، ها la terrasse كيدير. شوف كيجي، ها يا سلام، طبيعة ربيعة، شليحة والمحجوب. سقات فيا هاد الكلمة الإخوان. المهم اليوم غادا الزايب، واخا طاح لنا التليفون هذا اللي تنصورو به، لكن يعني تخلي ديال الباب. هنا أخرى الفيديو راه شابع مناظر. هو هادشي اللي كاين الإخوان. حنا غادي نتقاتلو باش نصورو لكم اللقيطات الزوينين. يا سلام. ايوا خوكم هاهو. تحياتي لكم. العز والنصر والجلسة في القصر. كما قلت لكم بينا غير partage و commentaire. عرفتوا علاش؟ باش ما يضربوا الناس القناه، غادي سينياليو هذوك الاعداء ديال مافيا الاحسان العمومي، يعني دوك الكلاب ديال الزريب ولا ابو خنزه اللي ما بغاوناش، فهمتوني؟ حاولوا ديروا كومونتيرات وبارطاجيو باش اليوتيوب يدير معنا مزيان ويحيد عندنا داك ال signal. صافي، انا نخلي لكم الطريق كي دايرة باش نشدو الطريق ان شاء الله. ناخذ الصحة المحرك شربي عمري وانا نخلص. هذا هو اللي جابنا، هو اللي غادي يدينا ان شاء الله. هاد الطريق كي دايرة. انا الاخوان هادي هي الطريق، اللعيبة تويشي ديال المقاليد دخلنا لها حنايا. زينة يا الاخوان اللي كيجيبو العائلة ديالهم، هادي راه طريق بوماسة. كاين ميتشاف صباط هادشي الحمد لله، كاين ميتشاف الاخوان، بنادم هو يخرج ويتحرك. المهم ان شاء الله الا كان عجبكم هاد ال vlog بحال هكا غادي ندير لكم مغامرة شي خرجة. هادشي اللي كاين صراحة، هو الأعمال راه ما تتقاداش. ايوا خليكم الاخوان مع واحد المش سيامو قصوا معنا شي فرماجة، باش نعشيو فرماجة الاخوان. وانا راه جاهل بانه راه هو ما عندوش، هو راه تنقول لك انه جا مورا ظهري وهز الكرتونه، راه المشكلة هي كون ما هزاش الكرتونه تهزات. باش نعشيو فرماجة ديالو. ها هو فين كاع. ها هي. شبعان الحمادي عند هاد الملحم. هكا سيام وحكي سبحان الله العظيم الاخوان. جبنا هذيك الكيريه بينا نقصيوها، جبنا معنا شي خبز، ما تنبيش ناكل ماكلة الزنقة، بينا نديبانيو تنمشيو فحالنا. شو سبحان الله العظيم مرزق هاد المشان. اكثروا هاد النوع الاخوان ولاو موجودين. المغاربة راه غادي نمشي نقيو في الطفرة ديال المشاش. ولاو عايشين في الزنقة معنا هاد سيامو. عندنا وحده في الحومه حتى حنايا عايشه في الحومه، اللي داز يعطيها تقصي، اللي يعطيها هادشي اللي كاين. المهم تحياتي لكم الاخوان، خليكم مع هاد ال cinématique. وديما كوكب وماذا ماذا وماذا ماذا وديما ماذا وديما كوكب. ايه صحة وياك ما دير. انا ما طلعت تحت، انا طلعت في الساعة. وعاشي اخلوش كيس عندنا في المازوت ليسون ساقرتينا. انت ها وشربي يا عمري وانا نخلص. ها دقيقة عامرة هانا. ايه. هذا خاصه. انا حنا الاخوان دخلنا تاني للمحاميده، حنا وصلنا، هذه هي الطريق اللي قلت لكم اللي بيخرجوا من هنايا. انا الدراري تيقصروا العبث، ها شوف خافش، حنا راه transport سميتو transporteur، ياك سائق. هذا هو المحاميد السيدات الاخوان. المهم الطريقة زوينة، الدراري اللي بغات تخرج طريقة زوينة، راه ملي سقطت الشتا كاينة الطبيعة ربيعة. غتشوفو معايا هادشي في الفيديو. حنا دابا راجعين بحالنا، حنا دابا في المحاميد، راه حنا نكملو لكم الفيديو باقي معاكم. سباكاتاك marché ديال الحماق جر كبي اتاي ماشي مركوش اخا صلاح قال ليه جر كبي اتاي شربي اتاي. احنا دابا وصلنا الشكيري، غنكملوا معكم الاخوان اللي وصلوا صافي. يلا سير. سيتي بروس، حنا جينا عند مول الحلوى نختموا هذا الفيديو بالحلوى، نختموا الفيديو بالحلوى. حلويات واش قوات هذه؟ واش بس هذا واحد. انا الاخوان احنا رجعنا نعمس، سالينا ال vlog. ياك شكون هما الضحايا اللي عندنا خسارة؟ شكون اللي كان عندنا الضحايا اللي طلعوا عندنا في ال vlog؟ الضحية هو التليفون. التليفون طاح ياك، وقعنا مع الناس الدراري من هنا يا سلام، ولكن يعني وصلنا على خير وبخير. احنا دابا بغينا نمونطيو لكم الفيديو، والمهم داكشي غادي يكون 5 sur 5 فين يبان داكشي ديال المرحبا ديالكم. المهم انا غا معنس، اما عندكم غتسالوا مني ومشيت صورت لكم vlog. علاش؟ باش اليوتيوب يحيد لنا داك ال signal اللي عطانا على صحاب مافيا الاحسان العمومي، بيحبسونا زعما باش ما باقيش نهضروا عليهم. هادوك الكلاب الضالة ديال الزروالي، هادوك الكلاب الضالة ديال ابو خالد، ما باقيش تسينياليونا. حنايا لكم بالمرصاد، بغيتو تجريو عندنا والو. حنا اليوم حنا لكم vlog بحال هذا، وان شاء الله باقي جايين فلوغات، ما غنديرو لكم vlog هكا. علاش؟ باش اليوتيوب تحيد لنا داك ال signal ديال التنمر، حيتاش مسحنا جوج فيديوهات خدمنا فيهم وفيهم ما يتقال، وسينيالاهم لينا صحاب اعداء النجاح، هذوك الكلاب الضالة ديال الزروالي تيدافعوا عليه. الزروالي راه هرب وهو خلاكم نتوما هنايا كلاب ضالة. صلاح شي كلمة، شي كلمة اخرى صلاح. نتمنى يعجبكم هذا ال vlog هذا، وتكونوا بخير وعلى خير. ياك. وديروا j'aime والاشتراك. وهانية. و commentaire. هادشي اللي كاين. ماشي commentaire يكون زوين. وديزا عواشة، ياك؟ لا، 9 ولا. بالك، وان شاء الله. شوف اخوات، تالينا ونمونتي لكم الفيديو وغادي نلوحو. ما تنساوش اللي بيجي commentaire ديال ثلاثة أربعة، j'aime، partager، دوروا لنا هاد الفيديو. ولا عجبكم بحال هاد الفيديو، ندير لكم فيديوهات الاخرين الجايين ان شاء الله، نديكم شي كوانات يا سلام. المهم، تحياتي لكم بالعز والنصر، بوتين مغربي النووي.